جمعة مباركة عليكم يا رب. والحمد لله جمعة كلها خير، وما شاء الله اللم لسه شغال والطلبيات لسه شغالة، ومحتاجين تقريبا كل الطيور. يعني يمكن الاسترالي قليل شوية في اللم، بس ما شاء الله محتاجين استرالي صغير وكبير، محتاجين كوكتيل، محتاجين روز، حتى بيلموا الفلل دلوقتي. فما شاء الله زي ما انتوا شايفين، دي فرصة كويسة زي ما احنا قلنا ان كل واحد يطلع زياداته. زي ما انتوا شايفين كده المطار قدامكم في الكاميرا. يعني يمكن انا طلعت كل الطيور اللي عندي، ما سبتش الا حاجات بسيطة خالص. الطيور داخلة على موسم قلش زي ما واضح على الطير، باين معاكم ان الطيور كلها هي بتقلش. الطيور دي ما شاء الله في القلشة التانية. الواحد خلاص يعني بعد اسعار الاكل ديت، كان اهم خطوة ناخدها ان احنا لازم نخف الطيور بتاعتنا، علشان الطيور دي ما تبقاش عبء علينا. ما شاء الله زي ما انتم شايفين الوان الطيور. بس طبعا الواحد ما يقدرش يستغنى عن الطيور وعن الهواية، فبنسيب حاجات بسيطة كده على قد هوايتنا. بس بنخف الطيور على قد ما نقدر. وزي ما قلنا طول ما الطلبيات شغالة، دي فرصة كويسة ان احنا نطلع الطيور الزيادة اللي عندنا، سواء استرالي سواء تركيبات سواء فلل. الاسترالي بتلم شغال وزغاليل. الفلل بتتلم تحت بند تقريبا التاتشات والكركات والكلام ده. الرينبوهات حتى زي دي كده بتطلع بس تحت بند التركيبات، بياخدوها ب150 جنيه تقريبا. الحمد لله اللم شغال. يعني لو انت الطيور مش مشكلة معاك ومش مؤثرة عليك في التكلفة وفي الهواية، مش مشكلة خلاص، احتفظ بطيورك طالما انت تقدر تتحمل تكلفة اكلها. لكن لو الطيور هتسبب تكلفة عليك، فانت طلع فرصة ان انت تطلع كل زيادات طيورك اللي انت مش محتاجها. الاسعار معقولة. يعني هي الاسعار مش مرضية، بس الحمد لله نقدر نقول ان اللم اسعاره كويسة بالنسبة لقبل كده، وان الحمد لله الطلبيات لسه شغالة. فدي فرصة كويسة ان احنا نقدر نخف طيورنا، عشان احنا داخلين على موسم صيف وعلى موسم قلش. وبالمناسبة الكام يوم الجايين لحد يوم التلات في تقلبات في درجات الحرارة، فاحنا لازم نشتغل على اننا نرفع مناعة الطيور، وعلى اننا نقدم للطيور فيتامين سي، ونقدم لهم جزر، نقدم لهم فلفل، نقدم لهم مستنبت مثلا عليه ليمون، عليه جنزبيل، عليه كزبرة. الحاجات اللي هي بتفرق معانا في التنفسي وبتساعد الطيور ان هي تبقى مناعتها كويسة، تستحمل معانا لو في شوية هواء، لو في اختلاف كبير في درجات الحرارة الفترة الجاية. فاحنا برضو ايه نحافظ على الطيور اللي معانا، لازم التغذية تبقى كويسة. وزي ما قلنا نطلع الزيادات. يعني انا بقول نطلع الزيادات. اللي عنده رينبوهات ان شاء الله اسعارها تظبط اكتر الفترة الجاية، فانت لو مش مستعجل عليها او هي مش مؤثرة معاك، مش مشكلة معاك في اكلها، مش ما تعتبرش تكلفة او حمل عليك. كل واحد طبعا ادرى بنفسه وادرى باللي هو يقدر يتحمله كتكلفة في الهواية. فانت سيبها. الافضل ان انت تستنى عليها، ان شاء الله تقدر تبيعها بسعر احسن لو هي رينبوهات تستاهل. يعني لو هي الوان كويسة، جناح رايق، حاجات كويسة، احتفظ بيها لنفسك. زي ما شاء الله الزغاليل اللي في الارض دي كده في ارضية المطار، ممكن ان شاء الله تلاقي فيها سعر احسن باذن الله من التركيبات اللي هما بيلموها، من سعر لم التركيبات. يعني تلاقي الدنيا ظبطت في السعر عن كده شويه. والطيور اللي معانا لازم نحافظ عليها. حتى لو دخلنا بيها الموسم ان شاء الله الموسم الجاي، تبقى الطيور معانا جاهزه ان شاء الله وكويسه للانتاج باذن الله، وصحتها كويسه. لو جينا نبص على الاكل، يعني تقريبا الاكل معظمه دلوقتي، انا معظم الاكل عندي دنيبه وفلارس. يعني انا بشتغل اكتر دلوقتي بالدنيبه وبالفلارس، لان الجو خلاص بقى، يعني البلكم ما عادش له لازمه بالنسبه لنا. درجه الحراره زادت وما عدناش محتاجين البلكم زي الاول، والطيور دي بتقلش محتاجه الفلارس اكتر. فلازم ان احنا نقدم دنيبه ونقدم فلارس. الفلارس هتفرق معانا في الريش اللي طالع في العصفور، ان العصفور ما يخسش معانا. والدنيبه بتساعدنا برضو كاملاح معدنيه، وبتساعد ان الطيور اللي مريحه دي ما تليسش مننا.
وتبقى الدنيا ايه موزونة يعني. انا بشتغل دلوقتي والكلام ده، النسب اللي انا هقولها دي لحد شهر 6 او 7 تقريبا، لان الناس سألتني على نسب خلطة الحبوب. انا شغال 3 دنيبة، 2 فلارس، 1 بلكة. دي الخلطة اللي انا بعملها، 3 دنيبة، 2 فلارس، 1 بلكم، والخلطة معايا زي الفل. انا مش محتاج بلكم اكتر من كده. والدنيبة مهمة معايا عشان الطيور اصلا درجة الحرارة مرتفعة عليها وبتقلش، فالطيور مش محتاجة أكل فيه نسبة دهون عالية أو نسبة كربوهيدرات عالية. فاحنا بنحط الفلارس كبروتين يساعدهم في القلش. شايفين الطيور متبهدلة من القلش ازاي، والحمد لله الطيور فايقة وصحتها كويسة. عشان برضو بنقدم مستنبت، بنقدم خضروات. قدم خضروات على قد ما تقدر، سواء خضروات زي الجرجير والبرسيم والكزبرة والبقدونس والكلام ده، او خضروات زي الفلفل والجزر والكوسة والبنجر. كل ده كويس جدا، كل ده الياف ومية هتساعد الطيور ان هي تقلش معاك على خير، وتظبط معاك ريش الطير وحجم الطير، والطير يتحمل معاك درجات الحرارة المختلفة وتبقى المناعة كويسة. طبعا ممكن نرش بقى ليمون، نرش عليه كمون، نرش جنزبيل، نرش كركم، كل كزبرة برضو ناشفة. كل الكلام ده كويس هيساعدك ان الطيور تبقى زي الفل معاك ان شاء الله. تمام. شايفين القلش واضح جدا في وش العصفور ازاي. طبعا العصافير دي ما شاء الله ان شاء الله اما تقلش هتلاقي الالوان والدنيا اختلفت تماما، وهتلاقي ان العصفور ما شاء الله بقى لونه ودرجة اللون بتاعته والجولدن في وشه بقى حاجة تانية ان شاء الله. فانت زي ما قلت لك، اهم حاجة واهم معلومة عايز اوصلها في الفيديو ده، انا مش بتكلم عن الاسعار كتير، بس ما شاء الله الناس اللي عندها كوكتيل والناس اللي عندها روز فرصة كويسة برضو ان هم بيطلعوا طيورهم باسعار كويسة. واسعار كويسة الى حد ما بالنسبة للاسواق اللي قبل كده وبالنسبة للفترة اللي فاتت. يعني هي الاسعار كده كده عمرها ما هتبقى مرضية بالنسبة للاكل. بالنسبة لاسعار الاكل الاسعار مش مرضية، بس الحمد لله يعني نقدر نقول ان في تحسن شوية عن الاول. وكل ما احنا قدرنا ان احنا نخفف الطيور من السوق، وان طلبيات التصدير دي كلها تطلع والطيور تشح في السوق، والله صدقوني الفترة اللي جاية الهوي اللي هيبقى كسبان. لان ان شاء الله الطيور كل ما هتشح من السوق كل ما الدنيا هتتظبط في الاسعار باذن الله. هو يعني الاسعار مش هتتظبط قوي ومش هيبقى اختلاف كبير نسبيا، بس هنقدر نقول ان هتبقى الدنيا احسن باذن الله. وبرضو احنا بنأكد ان احنا ما نسيبش طيور كتير عندنا. موسم الصيف موسم راحة وموسم قلش وموسم بتبقى فيه طبعا الطلبيات كلها شوية وهتقف. تمام. ده اللي يعني اللي معظم اليوتيوبر ما بيقولوهوش عندهم، ان هي الطلبيات شوية وهتقف. فانا مش هشجعك ان انت تفضل محتفظ بطيورك فترة كبيرة وفي الاخر تبقى الطيور دي عبء عليك. فاحنا زي ما قلنا نحاول ان احنا نخرج كل الزيادات اللي احنا مش محتاجينها واللي هتبقى عبء علينا في التكلفة، سواء في الاكل او في التربية عموما. فاحنا لازم ان احنا نسيب طيور على قدنا. كل واحد ادرى بنفسه وادرى هو يقدر يتحمل تكلفة جوز 2 3. اللي انت تقدر تتحمل تكلفته ما يبقاش عبء عليك، مفيش مشكلة، ده ممكن تسيبه وتحتفظ بيه لنفسك. وبعد كده بقى اي زيادات عندك، اي عصافير انت مش هتبقى محتاجها قوي، سيب على قدك على قد الموسم الجاي وطلع كل زياداتك، بحيث ان انت ما تبقاش شايل همهم. يعني انت الطير اللي يبقى باقي عندك ما تبقاش شايل همه بعد كده، لا ده الطلبيات قفلت، لا ده خلاص ده الطير انا مش هعرف اطلعه. كل ده هيتقال الفترة الجاية لما الطلبيات تقفل. فاحنا عاوزين نخلص يعني نطلع طيورنا قبل ما الطلبيات تتقفل، ونخلص الطيور اللي هتبقى عبء علينا، عشان تبقى الطيور ان شاء الله على قد جبنة كده زي ما بيقولوا، ونقدر ان احنا نتحمل تكلفتها بكل اريحية، ويبقى ايه اكلها مش عبء كبير علينا ما يزهقناش من الهواية زي ما بيقول. فده كان اللي انا عايز اقوله لكم النهاردة في الفيديو. الحمد لله السوق شغال كويس جدا النهاردة، ومش السوق بس، يعني كده كده في لم في كل المحافظات وفي ناس بتلم. تمام. انا والله يا جماعة ما تبع التجار، انا تبع الهاوي الغلبان اللي هيشيل هم الطير بعد كده وهيفضل يأكل في الطير. التاجر كده كده بيلم الطير ويصدره، لكن انت اللي هتفضل تأكل طول موسم الصيف.
فانت خلي عندك اللي انت هتقدر تاكله. وده كان فيديو بسيط كده من اخوكم احمد ابراهيم في هوا عصافير الجنه، واتمنى ان انا اكون ما طولتش عليكم. ولو حد برضو عنده اي رأي تاني يرد عليا في التعليقات كده ويفهمني برضو يعني رأيه، وما فيش مشكلة. يعني الاختلاف في الرأي لا يفسد للود قضية. احنا بنتناقش وبنعمل اللي في مصلحتنا وفي مصلحة الهواية، واحنا كلنا بنربي الطيور دي هواية، وهي هواية جميلة. بس لازم ان احنا الهواية دي ما تأثرش علينا بالسلب او ما تضرناش وما تبقاش عبء علينا. مستنيكم في التعليقات بإذن الله. ولو عجبك الفيديو ما تبخلش علينا باللايك والاشتراك في القناة، وارجو ان انتوا تشاركوا الفيديو عشان برضو المعلومات دي توصل لكل الناس، ان ما شاء الله اللم شغال وان احنا لسه عندنا فرصة ان احنا نطلع طيورنا الزيادة. وانا باكد على ان احنا هنطلع طيورنا الزيادات. واللي انت عايز تحتفظ بيه يا سيدي، لو انت ربنا كرمك وتقدر تأكل 100 جوز براحتك، انا بقول انت طلع الزيادات اللي هتبقى عبء عليك في التكلفة. وجمعة مباركة عليكم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.